أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة. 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 وما أدراك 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 ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. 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 وتكون الجبال كالعهن المنفوش. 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 فأما من ثقلت موازينه. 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 فهو في عيشة راضية. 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 وأما من خفت موازينه. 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 فأمه هاوية. فأمه هاوية. فأمه
هاوية فأمه هاوية فأمه هاوية فأمه هاوية وما أدراك ما هي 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 نار حامية نار حامية نار حامية نار حامية نار حامية نار حامية صدق الله العظيم صدق الله العظيم.